غيث، غيث، امك وين؟ شنو ما اسمع؟ شيل ذني، طبعا ما تسمع. امك وين؟ عافتني امي بساعة، راحت لأهلها، ما عندي صاحب زين وهم داي. الله يطيح حظك، يعني امك راحت لاهلها؟ إيه. وبس انت هناس؟ إيه. والله هسه هذا شلون افهمه الاثول؟ حبيبي، روح جيب لي حبايه السكر لان سكري صاعد. ايه طبعا يصعد من ورا الجقاير، 24 ساعة تنبس. لك بابا، يا جقاير، هو انا انت شارب لي جقاره بحياتي؟ روح جيب لي حبايه السكر يلا. إيه، كل أكلة تحطها قدامك تترسها ملح. استغفر الله العظيم، هو الملح شو له علاقه بالسكر؟ ولك الملح يصعد الضغط مو السكر، روح. شوف، هاي من ورا الصياح صعد عندك السكر، هسه اهدى وكل شوي. استغفر الله العظيم، 100 مره قلت لك ايش بيه؟ جاي اقول لك عندي سكر صاعد، روح جيب لي حبايه السكر. فهمني ايش بيك. استغفر الله العظيم، جاي اقول لك سكر صاعد، روح جيب لي الحبايه مال السكر. حبيبي، ابوس ايدك، قوم. حباية هالكبرات عايشك عالم حاطة حمايات هالكثر وتموت. هسه انت ايش عليك؟ قوم قوم جيب لي الحبايه سكر. اخي، ما سكر موتنا سكري. جدو جدو، شوف ماتوا، ما قال ايش بيه.